بحبحت. بحبحنا، شيخنا وشيخين ديما والحمد لله. مش واحد تجيب معكم معناتها بنوتات صغيرات الكل، شيختوا عمتوا. ولاد ولدي ولاد خويا. الناس عليك منين جيت؟ قلعة الاندلس. قلعية قلعية. اليوم كي نقولوا قلعة الاندلس نحكيو على اكبر شريط ساحلي عندنا في بلادنا، نحكيو على بلاصة سمحه برشا، 16 كيلومتر معناتها ماء ورمل، بلاصة معناتها عائلات، الناس محافظة. احكي لي شوية على البلاصة، زيد احكي لي. بلاصتنا تهبل، روعه، احلى بلاصة في الكون الكل. في الكون الكل. الله الله. احكي لي شوية الزوار، الناس قاعدة تجيب، يعرفوها البلاصة، يكتشفوها. يجوا والله مصلي على النبي من كل بلاصة، بسم الله ما شاء الله. ما شاء الله والحمد لله. توا السخانه هذه 48 49 درجه، كيفاش تقاومها؟ شنو الدواء نتاعها بصراحة؟ نجي للبحر من الكوشة، نجي للبحر direct. والله direct والله. قد لك من النار للماء. الحمد لله. جيتو تتفرجوا. نعم. فهمي انت قصدك تخدمي في الكوشة. ونعم بالله. نعد ولا نسهروا، نشيخوا رواحنا ما نرقدوش، نرقدوا ونقوموا. النفس الوحيد ظهر اللي تونس هو البحر، حاجة مجانية اللي قعدت بلاش، على الاقل هو البحر. ما شاء الله لا عاد بلاشي، وراس خويا لا هو بلاشي. مش بلاش والله، ما عادش بلاش، يا حسرة على البحر كي كان بلاش. كي تجي باش تعوم تعطي فلوس انت العباد باش تنجم تعوم. هي العومه والقعده توا، هاني القعدة ب 20 وب 30 دينار باش نقعد نعشي المشوار هذا من با من 4 ل9 ولا 10. اما ما يجيش منا يقعدوا عاد ما يضحكوا عليا العباد. قاعدة على الرمل يلزمني عاد القعدة طويلة. ايه وعلى البرستيج قالوا ما باينني. البرستيج لازمو فلوس راه. هاو خي منين كانت تتكون؟ لازم تهون الفلوس. الحمد لله. هو التونسي مسيكن من الكبه للكب، مازال كي خرج من عيد من رمضان، جا عيد صغير، بعد عيد صغير جا عيد الكبير، توا جا الصيف والبحورات، زيدوا مازال يتنفس. هاو جاي يدخل المكتب يا بابا يا غالي، والحمد لله. والعروسات اللي الكل وعبت تتراقص، فالصباح تجي تعوم. هاوني من العوم للخدمة مساكن والحمد لله الحمد لله. التونسي يحب الصيف، يحب الجو، يحب الشيخات داري وتفرهيد. يحبوا لقة الكل عطيونا المولى به. اما لازم فلوس. الفلوس موجودة ولا خوف من الفقر. الله الله. والحمد لله موجودة. بحرت ولا مازلت؟ مازلت انا جينا تو. تو جيت، خلينا نتعرفوا عليك، من جيت انت؟ جينا من سبت بن عمار. سبت بن عمار. اليوم خلينا نحكيو شوية على الشط معناتها قلعة الاندلس، نحكيو على اكبر شريط ساحلي عندنا في تونس، 16 كيلومتر من احسن الشطوط اللي عندنا في تونس، بلايص من بلاصة مزيانه، بلاصة مازالت vierge تاع عائلات، كيفاش ريتها توني الشط؟ احكي لي شوية. والله احنا مستانسين نرتادوا معنا شاطئ قلعة الاندلس منذ مده، من سنة الى اخرى راهو في برشا تحسينات وبرشا تطورات. مع تو كنا انا وصاحبي نحكوا على برشا ظواهر قاعدة تتقلص من عام لعام، من حيث النظافة قاعدة تتطور كل عام احسن. فما حاجات بركة ما تعجبش، مثلا اللعب نتاع الكره ولا الواحد على اللي يقلق راحة المصطفين على الشاطئ، معناها مازالت قاعدة موجودة ويلزمها تعمل البلدية ولا الامن على التقليص من هذه الظاهرة الواحد. ما عدا ذلك احنا نجوا لهنا بطبيعة الحال نحسوا في رواحنا في عائلاتنا، على خاطر قلعة الاندلس من المناطق المحافظة، من المناطق اللي تحترم العائلات، تحترم الزوار نتاعها وتحترم كل واحد. مع العلم انه عندنا وسائل نقل نجموا نمشوا لبعيد، لكن نفضلوا نتواجدوا شط نتاع عائلات محافظين واخلاقيا، نحبوا معناها نلقوا راحتنا مع عائلاتنا لهنا. ان شاء الله معناها الحاجات النقائص الموجودة تتوجد في مستقبل الاعوام ان شاء الله. بحبحت شخت. الحمد لله رب العالمين. شوف فيك تكف في الهشوش ما شاء الله، حط ساق على الساق وتغزل البحر. نتفرهدوا شوية في الصيف، ما لو نتفرهد. هذاك التفريد نتاعنا شاطئ قلعة الاندلس. نقولوا قلعة الاندلس نحكيو معناتها على اكبر شريط ساحلي في تونس، نحكيو على 16 كيلومتر ما شاء الله، معناتها رمل وبحر، بلاصة روعه، بلاصة نتاع عائلات. اليوم معناتها برشا عباد مازالوا ما اكتشفوهاش، مازالوا ما عرفوهاش، ما عرفوش الشط نتاعها. كل عام يكتشفوا شوية وزادوا عملوا لنا ال car، هاو بارك الله فيه سيد المعتمد سعى مع ال SMT، وولت ال car زاد تجي من 9 نتاع الصباح ل 6 نتاع العشية. نقلوا يعطيهم الصحة به، وكل عام الشط يكبر شوية والمصطفين يقبلوا عليه بزاد. ولاباس. ساعدكم انتم معناتها كاولاد الجهة كقلايعيه على الاقل يكثر الاقبال على الشط، تسقطوا به، تخدموا معناتها. لا يدور ال commerce، رغم اللي انا مانيش ولد commerce، اما يدور ال commerce في الشط، يدور اللي يبيع والكلها تسترزق، كلها تاكل حويجه، واللي يبيع في الهشوش، واللي يبيع في الفطاير، واللي يبيع في الملاوي، وهاللي ينصبوا زاد هذوما بتاع القواطن. ما فماش، والفلاحه مات في قلعه الاندلس، ما عادش فلاحة. اللي هي القلعة معناتها اللي ما يعرفش متسمي عليها معناتها الزراعات الكبرى ما شاء الله، مسمي عليها الفلاحة. ملي من الامطار نقصت، ما عادش نقصت الفلاحة. كانت قلعه الاندلس تمول ولاية تونس الكليك الكبرى بالبطيخ والدلاع ولا ما عادش. اما ملي نقص الامطار ما عادش، مات الفلاحة خاصة في قلعه الاندلس. ها؟ القلعة شنو اللي تبدل فيها اليوم؟ ما عادش فيها فلاحة، ما عادش فلاحة، ومناش الفلاحة من نقص الامطار. وهذه حاجة مناخيه، الله غالب، هذه حاجة مع نتاع ربي. ان شاء الله ان شاء الله بعد المطره الاخرانية هذه فما شوية طلعت نسبه بالكدا بحذو 40% تعبوا السدود ولو سايبوا الفلاحة شوية ماء باش يزرعوا كتر حشيش ولا الحيوانات ولاباس. ان شاء الله يطلع الخريف مطار، يطلع الخريف مطار ولا يعطوا الاذن باش يزرعوا شوية قناريه شوية. ان شاء الله مربوطين كلنا بالمناخ. ربي سبحانه ان شاء الله، ربي سبحانه يظلنا بالرحمة. هي قلعه الاندلس معناتها ربي سبحانك عطاها بحر محلاه، شط محلاه، وعطاها زاده معناتها التربة كفلاحه، معناتها التربة ما شاء الله من احسن معناتها التربة الموجودة عندنا في بلادنا. قلت لي توا الفلاحة معناتها قلت برشا بحكم امطار ما عادش فما. انت ما عادش حاسس بها قلت. وين الغلة نتاع بكري؟ وين الطماطم؟ كيلو طماطم ب 1200 و 1500 فرنك اللي كانت وين؟ ما عادش. القناريه وين؟ قلت الامطار. كلهم من المناخ حاجة نتاع ربي. وهذا déjà اللي خليك à part السخانه زاد نحكيو على درجات كبيرة برشا ما شاء الله، خليتك تهرب من الحوش ظهر لي قاعد لهنا ساق على ساق، حاط الهشوش في يديك وتغزل النسمه وشيخ. 43 درجه في وسط المدينة برشا. انا نشوف الشط هنا ناخذ شوية هواء، نتنفس شوية في الصيف، الواحد العام كله يخدم يجي يتفرهد هكا. وبرا تجي هون تتخلع تقعد. هاي هاني عامل البنجالور. ما شاء الله نشوف يقيتون مزيان، براكه مزيان. بلا صوروا العلم. في العلم. علم باش يظل معروف. في علم تونس هاونا فوق. فوق بكل. الفوق هذاك باش عامل في علم تونس يبدا معروف. انا علم تونس صح. شكون ينجم هكا علم تونس. هاني تونسي عامل قيتون. هوني تقعد كيفاش ما تجي تعدي هوني نهارين 3 ايام ولا تقعد؟ مع ماضي ساعة نروحوا بعد العشية هكاك نسهروا مشوار ونروحوا ونجوا من غدوه. كل يوم نجو، ويجوا بحذانا الاحباب والاصحاب والفاميلا يجوا بحذانا ونسابي وكذا، يجونا هنا يستافوا بحذانا. تجي تقعدوا هوني معناتها تصيفوا؟ اي ونطيبوا حاجة كذا ونجوا وين باش نمشوا باش. الحشوش هذا طاب في الدار ولا طاب لهنا؟ نطيبوه في الدار ونجيبوه. هاي باهي عجبك؟ ما شاء الله طيبوا الحشوش وتجي تقعدوا هنا. هاي ما باش نعمل. اسمع بلاقي كلمة شكر بلديه قلعه الاندلس بارك الله فيها، قائمة بمجهود كبير في النظافة، نظيف الشط، فماش وسخ، كل يوم يبعثوا équipe ينظفوا ميكانيك كذا. كلمة شكر البلدية قلعه الاندلس قاعدين ينظفوا، نظيف البحر نظيف تو الدور من تالي هكا يجوا كل يوم، يجوا كل يوم يجوا ينظفوا.